السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في حلقة جمع الحلقات في المختبر أو حلقة مسربة من التصميم الإلكتروني المحترف. في هذا الفيديو إن شاء الله بدي أعرض لكم بعض تريكات التصميم الإلكتروني. أنا عندي على الشمال هنا في جزء من الدائرة، تمام؟ هذا الجزء عبارة عن جزء ثابت بيشتغل وظيفة واحدة فقط، ولكن بقدرة قادر أنا خليته يشتغل 3 وظائف مختلفة. ففي هذا الفيديو إن شاء الله بدي أفرجيكم إيش هم الوظائف المختلفة ال3 اللي أنا عملتهم بناء على دائرة واحدة من غير تغييرها أبدا، وكيف أنا عملت هذا التصميم. هذا الفيديو برعاية شركة PCBWay، الشركة الأرخص والأكثر جودة في صناعة اللوحات المطبوعة. حسب تجربة الخدمات تبعتهم ممتازة جدا. اللوحات الواصلة ذات جودة عالية والكتابة عليها واضحة جدا، ممكن يعملوها أكثر من طبقة. بمجرد تسجيلك الدخول هتحصل على $5 بونص، يمكنك طلب أول أوردر إلك مجانا. والخدمات الموجودة أيضا خدمة الأسمبلي اللي ممكن يركبوا لك أيضا كل الكومبوننتس على اللوحة تبعتك. الآن وصلت بالباور سبلاي، وخلينا نجرب نوصل أول دائرة اللي هي مسميها أنا تريك 1. طبعا أنا عملت الوصلة هذه علشان إيش؟ مفترض هذا الجمبر يكون في الأسفل عشان تركب بالشكل هذا، ولكن أنا وصلت بالطرف هذا. خلينا نجرب الآن الصورة هذه، وهي ايش؟ وهي الدائرة الأولى، شايفين؟ تعمل عملية ايش؟ نقل الليد من الأول للآخر. خلينا نشوف الدائرة الثانية، تريك رقم 2. شوف كيف الإضاءة. وتريك رقم 3. زي ما احنا شايفين يا شباب انه انا نفذت 3 خطوات او 3 وظائف مختلفة، ولكن بنفس الدائرة عن طريق يعني فهم للدائرة. وهذا عبارة عن جزء من ايش؟ من الحاجات اللي انا بديك والتركات اللي ممكن احنا نعملها على هذا الاي سي بشكل كبير جدا. ايش انا استعملت في المشروع هذا، وشو الاي سي هذا اللي انا استعملتها عشان تعمل هذه الاشياء، وشو التركه الصغيره اللي انا استعملتها في هذا الاي سي علشان تنفذ وظائف مختلفة. خلينا نشوف المخطط. بداية طبعا من اي سي 4017. هذا الاي سي غطيناه في دورة الالكترونيات الرقمية انها كاونتر، ولكن انا في الدورة هذه التصميم المحترف انا بدي اعلمك فعلا كيف تفكر، كيف تعيد توظيف الاشياء، ليس بمسمياتها اللي اخذناها قبل هيك والبسيطة، كيف نعيد توظيفها حتى تنفذ وظائف اصعب واصعب. هذه يا شباب الاي سي بكل بساطة إلها يعني خرج من اوت 0 الى اوت 9، يعني 10 من الخرج، وهدول 10 الخرج ممكن اوصلهم على الليدات. عشان هيك انا حطيت ايش؟ مقاومات 220 اوم في الطريق. ولكن كيف يتم نقل الاضاءة من الاوتبوت رقم 0 لحد الاوتبوت رقم 9، هو هذا التريكات اللي انا بدي اغطيها في هذا الفيديو. طبعا عشان الاي سي هذه تشتغل يا شباب في عندنا طرف موجب وطرف سالب، هذا معروفات. في عندنا كلوك وفي عندنا ريست، وهنا التريك الكلوك والريست. الكلوك يا شباب غالبا من وين بنجيبها؟ طبعا بنجيبها من الاي سي مولد نبضات، اي اي سي مولد نبضات، والاشهرها ل 3 خمسات. 3 خمسات انت بتختار R1 وR2 والكاباسيتور بحيث تعمل لك نبضات كل ثانيه، كل نص ثانيه، كل 1 كيلو هرتز، انت حسب ما بدك. انا اخترت هنا مقاومه R1 عباره عن 1 كيلو، مقاومه R2 عباره عن 10 كيلو متغيره، مقاومة والكبسر عبارة عن 10 مايكرو. وبالتالي ايش؟ انا في النهاية لعبت في المقاومة هذه، تمام؟ كويس؟ بحيث انه ايش؟ انه اولد النبضات اللي انا عايزها بالريت اللي انا عايزه، وخلصنا من الكلوك. لكن ايش وظيفة الريست؟ الريست يا شباب عبارة عن طرف لو انت وصلته بالموجب بيعمل ريست، لو وصلته بالسالب ما بيعمل ريست. ايش يعني ريست؟ ريست معناته عيد العد من 0 من اول. يعني افترض هي اوتبوت 0، تمام؟ راح على اوتبوت 1، بعدين 2، بعدين 3، اجت الريست، فبعيد من الصفر من اول وجديد، تمام؟ وبالتالي هنا التريك في الريست، متى انا اعطي له ريست؟ طبعا يا شباب انا اخذت الاوتبوت هذول كلهم ووديتها مين؟ على تيرمينال اللي هو زي ما انتم شايفين هنا، هو هذا التيرمينال. اوكي،
هو هذا التيرمينال هذا، لكن التيرمينال هذا هيتوصل بحاجة ثانية برانية، عشان هيك عملت 3 دوائر منفصلة. أول دائرة بسيطة ما فيش فيها ولا إشي، أنا حطيت شباب الريست، شايفين هي الريست والجراوند حطيتهم على رقم 12 و13. 12 و13 هدول هم اللي ايش بده يعملوا التريك. انا عندي من اوتبوت 0 لاوتبوت 9 هدول بده يروح على لدات كأي لدات عادية، هذا هم رحت على لدات. ولكن 12 و13 شايفين انا ماخذهم وعامل لهم شورت هنا. شو يعني شورت؟ شورت معناته انه الريست مع الجراوند ما فيش اي ريست. لما انا اوصل الريست مع الجراوند معناته ما تعملش ريست بالمره. ايش معناته الكلام؟ معناته اضوي الضوء الاول بعدين الثاني وبعدين الثالث والرابع وهكذا وهكذا. طبعا لما يضوي الاضاءه اللي بعدها ايش ماله؟ بيفصل عن اللي قبله وهكذا، وبعد ما توصل لد 10 ارجع من اول وجديد. فاهم ايش؟ انا ما تدخلت في الموضوع، هذا هو العد الطبيعي. تمام؟ ولكن شو عملت انا في التريك الثانيه؟ قلت انه الريست هذا الار اس تي، الجراوند طبعا بروح على الجراوند تبع كل الدائره هنا زي ما احنا شايفين. الار اس تي روح خذوا من الليد رقم 5. شايفين هنا اوتبوت 0 اوتبوت 1 2 3 4. قلت اعمل ريست على الخامس، يعني لما تيجي النبضه بده يشغل الليد رقم 5 بروح يفصله. اوكي، بيفصل ايش؟ طبعا بيفصل الاي سي وبيخليها تعيد من اول وجديد. طب وش الفائده؟ الفائده يا شباب انه اخذت انا الليد رقم 1 هذا الاولاني الاوتبوت 0 خليته يضوي الليد هذا والليد هذا. شايفين هذا الليد وهذا الليد هو اوتبوت 0 واوتبوت 0، معناته لما تيجي نبضه هنا اون هيضوي لي الليدين مع بعض. تمام؟ هو اللي قبل شويه شفناه وهنشوفه بعد شويه. تمام؟ طب لما يجي واحد هينتقل الليدين هذول للثانيات. طب اللي بعده هينتقل على الثانيات على الثانيات على الثانيات. تمام؟ طب لما يجي على السادس بيعمل ريست، معناته بيرجع هنا وهكذا. بصير ايش الحركه بالشكل هذا. تمام؟ بصير يبدا من هنا يضوي الاثنين مع بعض وبعدين بيبدا يتوسع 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 يتوسع. ليش؟ لانه انا شابك كل اوتبوت مع لدين متباعدين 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 وهكذا. تمام؟ ولما يوصل الرجل او الليد رقم 5 مش هيضويه، ولكن يعني هيدي نبضه للريست يقول له ايش؟ ابدا من اول وجديد. علشان هيك هنشوف الليدات تبدا من هنا تضوي، بعدين بتبدا ايش؟ تتوسع تتوسع تتوسع. لكن هنا بدات من 0 ومشيت هيك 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 هيك، ما حد قال لها اعملي ريست عند نقطه معينه. طيب التريك الثالثه هي عباره عن انه انا اخذت اللي هو الاوتبوت رقم 0. تمام؟ وراح يضوي ليد. تمام؟ الاوتبوت رقم 1 هيضوي ليد ثاني، الاوتبوت رقم 2 هيضوي ليد ثالث رابع خامس سادس. طب بعدين انا ايش كانت الحركه بدي اياها؟ بدي يضوي من هنا ينزل تحت يضوي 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 يضوي، بعدين ما يكملش، لا يرجع فوق بالشكل هذا. تمام؟ فعشان يرجع فوق بالشكل هذا انا بقول بعد الليد هذا هيو هذا شايفينه بعد الطرف هذا. تمام؟ هتيجي النبضة على هذا دوره انه يضوي، لكن هذا انا شو عملت فيه؟ عن طريق دايود رحت رجعت له قلت له اضوي هالحين هذا، يعني بعد هذا ما تضويه روح رجع لي لهذا وبعدين رجع لي لهذا وهذا وهذا. طب ليش انا حطيت دايودات؟ علشان شباب لما هذا نفترض يجي يضوي هتيجي النبضة هيك وهتروح للليد. تمام؟ ولما تروح عشان في سلك هنا برضو انا خايف تروح كان لمين؟ لطرف من الاطراف اللي هنا، فعشان هيك حطيت دايود عشان ما ترجع نفس النبضة على طرف من الأطراف. ونفس الإشي لما يضوي هذا الطرف هيروح هيك النبضة. تمام؟ عشان يضوي الليد هذا، بس في نفس الوقت ما يرجع لمين؟ للليد رقم أو الرجل رقم 4. فبهيك أنا حققت إنه يضوي الأول الثاني الثالث الرابع الخامس السادس، بعدين إيش يلاقي هدول الأطراف بيضوي نفس الليدات اللي فوق ولكن بشكل متعاكس. تمام؟ وهنا إيش برضو؟ الريست يا شباب مشبوك على الجراوند، معناته أنا ما عملت ريست للاي سي ولكن استعملت الدايودات عشان يعملوا إعادة ترتيب للحركة. وهذا المخطط كله تم تحويله إلى بي سي بي، وهذه البي سي بي طبعا أنا عملتها جزء واحد عبارة عن بوردة واحدة، ولكن فصلتهم بينهم وبين بعض هدول كلهم عن طريق حاجة اسمها كات اوت. فأي برنامج أنت بتستعمله استعمل كات اوت وهو هيعمل لك هنا ايش؟ عباره عن حفر في داخل البوردة تبعتك. هذا الحفر طبعا في النهاية انت طبعا هتفصل اللوحات هذه عن بعض وهيوفر عليك انك تدفع حق 4 لوحات بلوحة واحدة فقط. فهذه انا مثلا كلفتني $5، ولكن لو بدي ادفعها
عن طريق فصلهم عن بعض هدفع حوالي 40 أو 50 دولار. تمام. فهذه عند الاي سي موجودة هنا، والتايمر هنا حطيت هنا 4 هولدز، وهذه الآن نشوفها إن شاء الله كيف عملية التصنيع صارت. طبعا استعملت اللي هو موقع PCBWay لتصميم هذه الدائرة وتصنيعها، وطبعا بعثوا لي الدوائر بالشكل هذا شايفين. طبعا هاي الدائرة زي ما انا صممتها بالضبط، وحطينا هنا الكات اوت كويس عشان يتيح لي انه اطلب هذه الدائرة بالشكل اللي انا بدي اياه بالشكل هذا. والجودة طبعا عالية جدا، واللون الازرق بصراحة بيعطي يعني انطباع حلو جدا. تمام. طبعا هذه الزوايا الآن المتصلة مع بعض في الوسط وفي النهاية، هذول كلهم ممكن إيش نعملها عملية فصل عن طريق مين؟ عن طريق القطاعة بالشكل هذا. هي الأولى، هي الثانية، وهي الثالثة، بالشكل هذا الثاني، بالشكل الثانية. أوكي، ممكن الشكل الأخيرة تصير بالطريقة هذه، وبالتالي أنا بقلل الجهد اللي ممكن أنا بتدخل عشان نعمل إيش؟ 4 دوائر. ممكن تنظيف الزوايا هذه عن طريق برضو القطاعة بالشكل هذا، الزوايا الحادة، بالتالي الآن صارت أنظف. وبهيك يا شباب احنا زي ما احنا شايفين هنا هاي الاي سي 4017 والاي سي 3 خمسات. انا بستعمل هذا عشان ايش؟ اتحكم في سرعة الاضاءة، وهي الليدات هذه كلها تنشبك في مين؟ في لوحات الثلاثة اللي حسب ما انا ايش مصممهم. اللوحة الاولى اللي هي تريك رقم 1 ما بتعملش ولا اشي، بس بتشبك الجراوند مع الار اس تي. تمام بالشكل هذا. خلينا نشبكها الان. وشايفين هاي بتمشي هيك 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 هيك. تمام. وانا ممكن اتحكم بسرعة الاضاءة من خلال ايش؟ هذه شايفين السرعة كيف تتغير. تمام. لو رجعت هاي ايش بتبطأ، شايفين كيف؟ طيب لو انا شلت هذه ورحنا جبنا التريك رقم 2، قلنا التريك رقم 2 هاي الليد رقم 0 اللي هو هذا يعتبر هم نفسهم الاثنين هذول، بعدين الليد رقم 1 هذا، بعدين هذول اثنين هم 2 3 4، تيجي على النبضة الخامسة بتعمل ريست. تمام. والأخيرة اللي هي ايش؟ أنا استعملت ديودات علشان يعملوا إعادة توجيه للنبضات. شايفين؟ تضوي هذا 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 وبعدين هذا، بعدين النبضة اللي هي الرايحة على البن اللي بعده رجعتها لهذا وهذا وهذا وهذا، وعشان ما تعملش رجوع للطرف الثاني استعملت أنا ديودات. اتمنى يكون عجبك الفيديو في استعراض قدرات هذه الاي سي، وكيف احنا ممكن نفكر ونعيد ونفكر خارج الصندوق عشان ايش؟ نعيد استعمال الاشياء نفسها ولكن بطريقه اخرى. طبعا شركه PCBWay هي السبونسر لهذا الفيديو. اتمنى انكم تضغطوا على الرابط اسفل الفيديو، تروح على المشروع في الموقع تبعهم، تعملوا لنا لايك عليه وتدعمونا بهذه الاشياء فقط. هي هذه كافي في هذه الفتره ان شاء الله. هصار ان شاء الله بعض التركات الثانيه ان شاء الله في فيديوهات اخرى برضه هتكون سبونسرد باي PCBWay، ولكن احنا محتاجين دعمكم انكم تفرجوهم انه انتم فعلا تطلعوا على المشاريع تبعتهم. وكالعاده اعملوا لايك وشير وسبسكرايب، وان شاء الله نشوفكم في محاضره جايه او حلقه جديده. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.